السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل سمبوسك الملفوف، طريقة جديدة لتقديم الملفوف كتير حلوة كتير طيبة وكتير ناجحة. حتبهروا فيه عائلتكم وضيوفكم إن شاء الله بهالشكل الجديد، التغيير عن الشكل التقليدي. تابعوا الفيديو للأخير حتى تشوفوا كل الخطوات والتفاصيل. عندي هون 2 كوب من الرز المصري منقوع لمدة نصف ساعة فقط بالمية السخنة. منصفي المية منيح منه ومنحطه بالوعاء لنضيف باقي المكونات. نضيف على الرز اللي مصفيينه منيح من المي، ما بدنا مية زيادة. بضيف عليه 500 جرام من اللحمة المفرومة. بدي اضيف عليهم كمان ملعقة صغيرة نعناع يابس، ملعقة صغيرة كمون، وملعقة صغيرة 7 بهارات. النعناع اليابس فيكن تخلوا الملعقة تاعيته مليانة كمان اكتر شوي. ونضيف عليهم من 3 ل 4 حصوص توم مهروس، و5 ملاعق كبار زيت زيتون فينا نضيفهم على النظر. منملح من بين ملعقة صغيرة ملح وملعقتين صغار ملح حسب انتو قديش بتحبوا نسبة الملوحة، بتضيفوا حسب الرغبة. وهلأ بنخلط كل المكونات بالإيد حتى تمتزج بشكل كامل ونتأكد انها توزعت منيح. خطوة نقع الرز بمي سخنة لمدة نص ساعة فقط ما أكتر كتير مهمة، بتخلينا نضمن إن شاء الله أنه نحصل على رز منه قاسي أبدا بالمحاشي، وكمان صحيا أفضل نتخلص من أي مواد مضرة موجودة بالرز. بعد ما نكون غطينا الحشوة منحطها بالبراد، ما منخليها برا، ومنبلش نشتغل بالملفوف. عندي هون ملفوفة وزنها تقريبا 2 كيلوغرام. الوزن ممكن انتو تصيروا تضاعفوا الوصفة وتغيروا فيها على حسب وزن الملفوفة اللي عندكم. هلأ بدنا نشيل القمع تاع الملفوفة، بس أهم شي تحت اللوح حطوا محر من بليلة أو قماش مبللة حتى ما يزحت معكم لوح التقطيع وتتأذوا بإيديكم، هيك بضل ثابت انتو عم تشيلوا القمع تاع الملفوف. هلأ بالسكينة على كل جهة مننزل السكينة شوي شوي حتى ينشال معنا القمع بهيدا الشكل. وإذا ضل كمان أي أجزاء من تحت كمان منضلنا بنعمل نفس الطريقة حتى نشيل أي جزء قاسي. هيدي الخطوة بتسهل علينا إنهم ينشالوا الوراق معنا، ما يكونوا ملزقين بالقمع، بيصيروا بيتكسروا، بيصيروا صعب ينشالوا معنا بالمي. وهيك صارت الملفوفة جاهزة عنا. وكمان على جنب بنخلي عنا مصفاية حتى كل القطع الطرية اللي بدنا نشيلهم من المي نحطهم على هيدي المصفاية، ساعتها بيتصفوا من المي عنا ودغري بيصيروا جاهزين للشغل. حتى نتجنب الريحة القوية اللي بتطلع من الملفوف بس تينسلق، بنضيف شوية خل أبيض، لقيتها كتير بتعطي نتيجة وبتخفف من الريحة. كمان فيكن تضيفوا شوية كمون. بالبداية بحط الملفوفة بهيدا الشكل، الجزء اللي شلنا منه القمع بيكون من تحت، والجزء الفوقاني هيك بهيدا الشكل، بس لمدة 5 دقايق أو أكتر شوي حتى تطرى عنا. لأن احنا بس بدنا نشيل الملفوف بتكون هي بالقلب مش هيك، بس أنا بالبداية بخليها هيك لأنه إذا دغري فوتناها مقلوبة مثل ما هلأ حقلبها المي ما بتطال من فوق وبيطول ليطرى عنا، قد ما زدنا مي بتضلها بتفوش لفوق. فهيك مثل ما شايفين أخدت شوية رطوبة وطريت شوي عنا، بيصير سهل عنا وبياخد وقت أقل إنه تنشال الوراق. عم بتحسس قطع الملفوف كرمال إذا حسستها طرية بشيلها، بس إسا بدها شوي كرمال هيك ما حشيلها. بس تصير طرية وحسها إنه صارت جاهزة إنها تنلف عندي بسهولة، ساعتها بشيلها من المي وبحطها بالمصفاية اللي حطيناها جنبنا. النار عندي متوسطة، ما بطفي النار عليهم لأنه بصيروا كتير بيطولوا، بدي النار تضلها متوسطة بشكل إنه ما تكون المي عم تغلي بقوة. مثل ما شايفين هيك النار ما عم تغلي بقوة وعم ياخدوا طراوة على مهلهم. ما نشيل الورقة إذا حسيناها هسا بدها شوية وقت، بس نحسها طرية منشيلها ونحطها بالمصفاية بهيدا الشكل مثل ما شايفين، تتصفى من المي وبتصير جاهزة عنا حتى نشتغل فيها. وهيك بنكمل على كل الملفوفة حتى نوصل للجزء الأخير، ساعتها بينشالوا الوراق هيك بكل سهولة وبنحطوا فوق بعضهم كمان بالمي. وهيك كل القطع اللي عنا صارت جاهزة، هلأ بدنا نبلش نشتغل فيها. هلأ كل ورقة ملفوفة عنا بدنا نشيل منها العرق القاسي بهيدا الشكل، وكمان حواليه شوي للعرق لأنه كمان بيكونوا قاسيين وصعبين باللف. العروق ما بنرميهم، فينا نحطهم بالطنجرة أسفل قطع الملفوف، وكمان فينا نعمل فيهم عدة أكلات وفينا نستخدمهم للشوربة كمان. هلأ منقطع كل ورقة لنصين بهيدا الشكل، وكل نص كمان لنصين طويلين لنقدر نلف فيهم مثل شكل السمبوسك. طريقة كتير سهلة، اعتمدوها حتى لو كانت عندكم القطع صغيرة شوي أو كبيرة شوي، تتبع بكل القطع
قطعة قطعتين 3 بتصير بتاخد ايدكن وبصير بيطلع معكن الشكل مثل ما انتو بدكن. اي اطراف بتحسوها حتعذبكن فيكن تشيلوها، ومثل ما قلنا بتستعملوها ما بينرمى اي شي منها. الملفوف المحشي بحب تكون حشوته مدعومة وما تكون قليلة، وما تكون حبة الملفوف فاضية، فبحب كتر الحشوة جواتها تكون كتيرة وما تكون قليلة، فطبعا انتو حسب الرغبة كيف بتحبوها تكون. منلفها بشكل طبيعي مثل ما منلف السمبوسك، هي لحالها بتقلنا كيف بدنا نوجهها. مثل ما شايفين هون، اذا جزء طالع لبرا منطويه، واذا صعب نطويه منصير منقصه ومنستعمله لاشياء تانية. وهيك منشكل كل قطعة بالشكل اللي احنا بنرتاح فيه، وبيبين علينا اذا اي شي زائد، لانه هي منا قطعة متناسقة من فوق ومن تحت. في اجزاء طالعة بتكون بشكل ما كتير مريح، فمنصير منشيل اي جزء منه عم بيريحنا ومنظبطها بشكل تكون قطعة سمبوسكة كاملة. هعمل عدة قطع قدامكم حتى تشوفون. كل قطعة ممكن تختلف شوي بشكلها عن التانية حسب الزوايا اللي عم نشتغل فيها. مثل ما شايفين هون، إذا في أي فراغ بحب مليه بالحشوة، ما بحب تكون القطعة فاضية وما بيتفزر عنا لأنه إحنا ناقعين الرز. هيدا سبب إضافي بيخليني كتير حب إني أنقع الرز قبل ما أحطه بالمحاشي، لأنه بينفش عنا بس ننقعه بمي سخنة. فبس تيكون نافش ما بيخلينا ننخدع قديش هو حينفش بعدين ويصير تتفزر الأشياء بس تنحشيها بالرز. بيصير كأنه أخد حجم منيح هلأ وما كتير حيزيد حجمه بعدين بالمي. هيك منضمن إنه فينا ندعم الحشوة وما بتتفزر الأشياء عنا. وهيك منكمل على كل القطع مثل ما شايفين حتى نحصل على قطع بتشبه السمبوسك. الطريقة كتير سهلة وعملية، فيكن انتو تتحكموا بالقطعة حسب الرغبة. واللي عباله يطبق الطريقة بس ما عباله شكل السمبوسك، كمان حاعملكن عدة قطع تكون بالشكل التقليدي، كرمال إذا عبالكن تعملوا شكلين يكون دغري موجودين بفيديو واحد. منقطع بنفس الشكل اللي قطعنا فيه قبل، بس ما منقطع هلأ بالطول، منقطع بالعكس بشكل إنه نقدر نلفها مثل الرول. دايما قبل ما نقطع منتخيلها انه نحن هلأ بدنا نلفها، فمنصير نعرف بأي جهة نقص وقديش كمان بدنا يكون حجمها. منحط الحشوة مثل ما شايفين. انا بحب ادعم الحشوة مثل ما قلت. في ناس ممكن تحط اقل من هالكمية بمنيح، بس انا بحب القطعة تكون مليانة وتكون عاطية حجمها ووزنها. اذا انتم ما بتنقعوا الرز ما تكتروا حشوة هالقد، لانه بصير بينفش كتير معكم وممكن تتفزر القطع. بس اذا متبعين الفيديو بتفاصيله ومثل ما قلت انا ناقعين الرز، فيكم تحطوا حشوة بهيدي الكمية اللي انا ححطها، وحتشوفوا باخر الفيديو كيف القطع كلياتها بتكون منيحة ولا قطعة بتتفزر عنا. وهيك منكمل على كل القطع. حاعمل عدد منيح من النوعين من هيدا الشكل وبشكل السمبوسك كمان حتى تشوفون بالنهاية مع بعضهم. هيك كمان انتو فيكم تعملوا بنفس الطبخة، ما ضروري بطنجرتين منفصلتين، فينا بنفس الطبخة نعمل هيدا الشكل، وفوقا منحط قطع السمبوسك بيستووا مع بعضهم بنفس الوقت، بيعطونا نتيجة كتير حلوة. وهيك منكمل حتى نخلص كل القطع اللي عنا، وبس يصيروا جاهزين بدنا نبلش نجهز المرق. مثل ما شايفين هول كل القطع اللي عملتهم صاروا جاهزين عنا. نوعتهم بين قطع السمبوسك ونوعتهم بين القطع اللي بالشكل التقليدي. عندي هون 2 كوب مي سخنين يكونوا منيح حتى نقدر ندوب فيهم معجون الطماطم. بدي ضيف عليهم 3 ملاعق كبار مليانين من معجون الطماطم، فيكن كمان 4 ملاعق كبار مليانين حسب قديش عبالكن طعمة البندورة تكون. وفوق البندورة كمان أول شي هلأ بنخلطها مع المي، وبعدين فوق البندورة بدي ضيف ربع كوب من دبس الرمان الحامض. فيكن تتذوقوا بهيدي المرحلة، إذا عبالكن تضيفوا دبس رمان بتضيفوا، إذا عبالكن تعدلوا أي شي بتعدلوا هلأ. هيدي الطريقة بتريحنا بإنه دغري نضيف المرق المكثف فوق الملفوف وبعدين بنكسره بالمي. هيك بنضمن إنه يتوزع معجون الطماطم بشكل منيح على كل قطع الملفوف، غير ما إنه نحطه دغري فوق القطع الملفوف هي مصفوفة فوق بعضها ونتعذب بإنه يتوزع. هيك كتقنية أفضل تعطينا نتيجة كتير منيحة. بالطنجرة اللي عم بستعملها حطيت شوية زيت زيتون وحطيت الضلوع اللي شلتهم من الملفوف. هلأ منصف قطع الملفوف هحط أول الشي القطع اللي بيشبهوا الرقاقات بهيدا الشكل. أول الشي بصفهم بشكل منيح، ومن فوقهم بعدين هحط القطع اللي بيشبهوا السمبوسك. لازم نرص كل القطع جنب بعضهم بهيدا الشكل، ما لازم يكون في فراغ حتى ما يطلع معنا رز لبرا. هيك بيكونوا مرصوصين منيح، بتصير كل قطعة متماسكة جنب التانية. بين كل طبقة وطبقة بحب ضيف شوية زيت زيتون،
وحصوص توم مقطع بهيدا الشكل ورشة نعناع يابس وشوية ملح. هالخطوة كتير بتضيف نكهة طيبة على المرق كمان وعلى قطع الملفوف. الملح ما لازم كتير نكتر لأنه نحن حاطين جوا الحشوة ملح، بس كمان بيضل ناقص شوي لورق الملفوف، فمنحط على النظر بشكل ما نكتر، بس هيك رشة خفيفة على كل طبقة. وهيدي كمان طبقة سمبوسك الملفوف، كمان منصفها بنفس الشكل، ما في داعي نرتب كتير القطع جنب بعضن، المهم انهم ينصفوا بشكل منيح جنب بعض ويكونوا مرصوصين، ما يكون في كتير فراغ. نرجع منعيد نفس اللي عملته قبل، زيت زيتون، شوية ملح، شوية حصوص توم مقطعين هيك بهيدا الشكل حتى يعطوا النكهة بشكل أسرع، ورشة نعناع يابس. نستمر بنفس الطريقة حتى نخلص كل القطع اللي عنا. إذا القطع عنا متفاوتة بالحجم، وهيدا شي طبيعي كمان، بس نلف الملفوف ما دايما كله بيكون قد بعضه. إذا شوي في تفاوت منخلي القطع الكبيرة قد ما فينا من تحت، وكل ما صغرت القطع منحطها من فوق، هيك بيستووا معنا بنفس الوقت. هلأ وصلنا لآخر طبقة، منرصهم بشكل منيح يكونوا على نفس المستوى، وفوق قطع الملفوف إذا باقي عنا أي أوراق حسيناها شوي قاسية على اللف، أو فضل عنا أوراق زيادة، منحطهم بهيدا الشكل، منغلف فيهم القطع. هيك كمان بياخدوا نكهة كتير طيبة، بنتناولهم مع قطع الملفوف، بنفس الوقت بيحفظولنا رطوبة القطع، بتضل القطع مرطبة ومنا ناشفة. منحط تقل فوق قطع الملفوف حتى يتثبتوا عنا، وبعدين منبلش نحط المرق المركز اللي عملناه، وفوق المرق المركز قديش بيلزملنا مي بنكسر بالمي حتى ينغمروا القطع عنا. منغطي على الطنجرة ومنحطها على نار قوية حتى يغلوا عنا، بس يغلوا منخفف شوي، ونتركها من ساعة ونصف إلى ساعتين حتى يستوى عنا القطع. وهلأ بعد مرور ساعة و45 دقيقة تقريبا صاروا القطع جاهزين عنا. نحن وحاطينهم على النار، إذا حسيناها نشفت وإسا ما استوى القطع كمان بنكسرهم بالمي لحتى نحصل على الاستواء المطلوب. شايفين الورق اللي حطيناه من فوق قديش عاطي قوام حلو، اخد لون كتير حلو كمان. هلأ منشيل القطع على مهلنا ومنحطهم بصينية بهيدا الشكل، والزوم اللي طلع عنا كمان منحطه جنب القطع للتقديم. ما شاء الله كمان الكمية كتير منيحة عنا، طالع معنا كمية منيحة، وكمان متماسكين اخدين لون رائع، والطعم كتير طيب ومركز. فيكن تقدمون بالصحن بهيدا الشكل، يكونوا مشكلين بين النوعين، بتفاجئوا فيه عائلتكن وضيوفكن بطعم رائع وطريقة تقديم كتير حلوة. بالنسبة للطعم أكيد طعمه مثل الملفوف العادي، ما في فرق بالطعم، بس شكل التقديم وكمان سهولة أكله سهلة جدا، ما في أي صعوبة بأكله، طالما مسوى منيح ومتبعين الطريقة بالتفصيل بيطلع معكم كتير طيب إن شاء الله، وأبدا ما بيعذب بالأكل. بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. هيك بنكون خلصنا وصفتنا لليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم. صحتين وهنا.